يعد فلتر الهواء من القطع المهمة داخل حجرة المحرك، والتي تحتاج إلى عناية وفحص دوري. خطوات فحص وتنظيف فلتر الهواء كالتالي: استخدم الهواء المضغوط لتنظيف المنطقة الخارجية المحيطة بالفلتر من الغبار والرمال وغيرها. حرر مشابك غطاء فلتر الهواء. ارفع الغطاء وأخرج الفلتر. افحص السطح الخارجي للفلتر. في حال شدة اتساخه لابد من استبداله بفلتر جديد. أما إذا كان اتساخه بسيطاً فيمكنك استخدام الهواء المضغوط لتنظيفه. ارجع القطعة لمكانها وارجع غطاء الفلتر. تأكد من إدخال ألسنة الغطاء بالكامل، وتأكد من تأمين الغطاء بالمشبك. تجنب قيادة السيارة بدون فلتر هواء، فذلك قد يتسبب في تلف شديد للمحرك.